لكن هسه عايزاكي نعم. عايزاكي تتكلمي معانا يعني اذا امكن، لانه انت جدا في السبيكر سامعينك الناس كلهم يعني. فلو جدا تتكلمي كلمينا حاجه يا أميرة. اتكلمي لنا عن الشهيد مطر، اتكلمي لنا عن تجربتكم وعن مطالبكم، اي حاجه تفكري فيها. تفضلي. اوكي، انت بتفضلي يعني صوتي كده واضح ولا صوتك احسن واضح اتكلم معاكي لانك في 4 سبيكرز. تفضلي. اوكي. واضح مش واضح؟ دي ام الشهيد يعني محمد هاشم مطر. الله يرحمه يا رب، ان شاء الله في العليين يا رب. اللهم الله. السلام عليكم، انا اسمي اميره بابكر، انا ام الشهيد عاتق الازرق محمد هاشم مطر. محمد استشهد يوم 29 رمضان في احداث خط الاعتصام. محمد ولدي الكبير، يعني مش عشان هو ولدي، لكن ممكن يعني تكونوا انتوا يعني لو شفتوا صوره حتى بس من صور ممكن تعرفوا انه هو كان شخصيته شنو، لانه من وشه سيماهم في وجوههم. محمد يعني ما بقول لكم ولد طيب عشان ولدي، ولا هو كان بيحب الخير ولا بيحب البلد ولا بيحب السودان، لكن هو يعني جاته فرصة بيتمنوها شباب كثير انه يطلعوا من البلد للاسف الشديد في سنهم دي، لكن هو اختار انه حتى بعد جاته الفرصة دي هو مهندس وتخرج ويشتغل سنة، وجاته قبول انه يعمل الماستر في انجلترا في برونيل يونيفرسيتي، ومشى وعمل السمستر الاول، وكان فترة المفروض يعمل زي وير بليسمنت فترة بتاع 6 أسابيع، وكنا بنفكر مع بعض انه انت عايز تعملها وين؟ وهو يقول لي انا بحب الصيني، فجاتي فرصة في الشركة هناك انه امشي اتعلم صيني. ثاني يقوم يقول لي لا انت عارفة لقيت برضه فرصة في اسبانيا ممكن اعمل في شركة هناك، برضه جاته فرصة في فرنسا. فيوم كده قرر انه هو يعني كانت الاحداث، وهو لانه قبل ما يسافر للمكتب كان بنمشي المواكب وبيطلع، فهو طول الفتره اللي هو هناك بيضرب الحاصل شنو، مشيته طيب الليله مشيت الغياده الحاصل شنو، احكي لي فيديو عشان انا اشوف الحاصل. فهو في يوم قرر انه هو عايز يقضي الفتره دي يعملها في شركه في السودان، شايفين صورة؟ ورسل لناس الجامعه وكده، وحتى ما جاء الابروفل الا مع ما هو في نص رمضان هو في السودان، جاته النتيجه بتاعت السمستر انه هو هي باست، وانه هم موافقين انه يقضي الفتره دي في السودان. فكان سعيد سعاده شديده انه هو حيقدر يكون في الحته اللي هو بيحبها، ويكون بيمشي الغياده كل يوم ويقضي الفتره بتاعته المفروض يعملها. محمد كان بيمشي يومي بيبيت في الغياده، لانه يفتكر انه بالليل في فرصه انه يتكلم يوعي الناس اللي قاعده ويتكلموا عن انه كيف حنبنيهم. كان حاب الفكره بتاعت حنبنيهم دي يعني بصوره، وكان بيعمل لها. بدا يشترك في لجان الحي بتاعت حي المغتربين اللي احنا ساكنين فيه، وبقى عضو في لجنه بحري اللي هي احنا برضه في يعني المغتربين واحده من احياء بحري. فهو كان شغال بيمشي الغياده ويجي راجع بيروح يصحى بعد الفطور بيشتغلوا في الحي نظافه، بيضربوا بوهيه في الارصفه. يعني كانوا شباب جميل شغالين، وهم كل الشباب دي كل الشباب السوداني اللي راح في الغياده كان كل همهم انه حنبنيهم، وكانوا متفائلين. حتى نقاشاتهم اللي كانوا في الغياده هم قاعدين وكيف بيتكلموا، وانه كيف ممكن يقدروا يشوفوا في البلد دي، انه حيبنوا كيف، انه التعليم حيحصل شنو في البلد حيحصل شنو. يعني كان في يعني ادونا امل في السودان بالشباب الجميل اللي كان قاعد في الغياده ده، اللي هم كانوا كلهم يقولوا انه كيف يبنوا البلد دي، انه هم ممكن يعملوا شيء عشان البلد دي. كان عندهم احلام جميله واحلام كبيره، وادونا امل. احنا يعني اماتهم وابواتهم ما قدرنا نعمل ولا 1% منهم بدوا يعملوا فيه في الايام البسيطه اللي قعدوها في الغياده. كان ده السودان الجديد اللي كنا نحلم به، وكلنا وكان بيحلموا به. للاسف الشديد غدروهم يعني بلسان كل الامهات، لانه اللي حصل ده وجع كل السودان،
وجع كل الناس جوا وبرا، وجع كل العالم، يعني الناس اللي سمعت به. خلي الامهات السودانيات، خلي كل الشعب السوداني وجعتنا وجعته، وحسوا معانا الاحساس المؤلم شديد ده. تخفف علينا مشاركه الناس لنا، دم الشهيد ما راح، تخفف علينا. دم الشهيد ما راح، الحمد لله. لابسينه نحن وشاح، دم الشهيد ما راح، لابسينه نحن وشاح، دم الشهيد ما راح، لابسينه نحن وشاح. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بيكون ومعاكم دم وما حيروح، وبيكونوا معاكم حنجيب حقهم ان شاء الله. لا هم بيستاهلوا انه نجيب حقهم. نعم. بيستاهلوا انه. نعم. عشان كده اي سوداني في اي حته في الدنيا بنحس انه واقف معانا. نعم. ودي بدت باللون اللي هو كان بيحبه. نعم. هو كان بيحب الازرق. نعم. بيحبوا اغلب هدومه، بيلبسوا في هدومه، عربيته، اوضته، بيختار كل حاجاته بالازرق. نعم. فهي الحمله بتاعت بلو فور سودان بدت نعم. بانه بلو فور مطر اللي هو بدوا بيها